إخواني المطاليق، مساكم الله بالخير. عندي رسالة شكر وثناء وتقدير إلى رمز من رموز قبيلة العاطف، برز شعريا وبرز بمواقفه المجملة اللي جملنا يا ربع جميع. وهو الشاعر اللي يقول: مخبر اللي يحس من حمايانا جهل، الجهل من غاب وصوت ربعه يزهمون، ألا وهو سلطان بن عباس. ونقول: بيض الله وجهك يا أبو عباس على موقفك المشرف وعلى كرامتك لعدة قبائل ولعدة رموز رجال من المجتمع قاموا بالوقوف معنا في دية ولدنا وأكرمتهم باسم القبيلة، وهذا شيء دل على طيبك. وبيض الله وجهك، كفيتنا يا أخوانك على أني أنا من الرجال اللي واقف امتنعت عن أي مساعدة في كرامتك، لا للرجال الأولين ولا للرجال اللي جابوا ولا تخفيض المبلغ في المرحلة الأخيرة. نقول: بيض الله وجهك يا أبو عباس وجعلنا من عدمك. وهذا الشاعر الحقيقي اللي حضر للقبيلة بحاله وبماله وبشعره، وقصيدك أبدأ دوره الفعال اللي أصبح من أهم إنجازات الحملة في دفعها إلى الأمام وانتشارها وإيصال صوتها إلى جميع النحايا. بيض الله وجهك يا ولد عباس، أخوك وابن عمك، ونفتخر بالأقصى يا دون أخو وابن عم. وفعلك يجملنا ويجملك وينومسنا، ولا أنت على كل حال. تعبير أخوك خوي المطاليق الإعلامي هادي ابن حمود بن غيث.